Me hace a Julia. Me hace a Julia. لا كله اللي عليه ده اخويا. وادي عليه، انت لو كنت طلعت بنت كنت هتبقى مؤذة. ممكن اغسل لك الارض لحد ده ياخد الجاكيت؟ اغسل ايه؟ اغسل لك الارض ده. ماشي. خلاص. معلش ده هيلبسه مش هيلبسه ما تقلقش ما هياخده انا ما طلعتش بوش التاني بدون بدر يتضرب عليه بقى واحنا ماشيين عندي هارمي ايه؟ موبايل نيكو يا نيكو ايوه عسل